السلام عليكم. معكم الأستاذ منير شبوة، أستاذ اللغة الفرنسية. اليوم راح نشوفوا لي فيزي كومونيكاتيف دو تكست هيستوريك، معناتها الأهداف التواصلية للنص التاريخي. راني درتها لكم هاد لا لوسون، هاد الدرس درتو في لي سلايد في الباوربوينت، على خاطر لو كان نديروه في الطابلو نطولو بالبزاف، بالك الفيديو تشد واحد الساعة ونص ولا بالك كتر، خاطر راح نكتبو ونمحيو ونعاودو ونشرحو ونعاودو ونمحيو، دونك راح تشد وقت طويل. دونك جو بريفير ندير هكذا في الباوربوينت باش نربحو وقت، باش ما تكرهوش كي تشوفوا لا فيديو. 10 دقائق 15 دقيقة جوز خفيفة. الوغ لي فيزي كومونيكاتيف، الاهداف التواصليه، كاين بالبزاف، ما كاش غير لا فيزي انفورماتيف، وما كاش غير لا فيزي باغ اكزومبل اكسبليكاتيف، كاين بالبزاف. راح نذكر لكم منهم 7 ولا 8، وهادو هما لي فيزي اللي يطيحوا بالبزاف في الباك. معناتها رانا قبل ما درت لا لوسون هادي راني شفت كاع لي سوجي اللي جازو في الباك، وخيرت لكم لي فيزي اللي يطيحوا بالبزاف في البكالوريا. الوغ بروميير فيزي راح نشوفوها ودوك ندرسوهم ونشرحوهم بالتفصيل، ونشرحو بالدارجة وباللغة العربية الفصحى و اون فرونسي تاني، معناتها الكل راح يفهم هاد لا لوسون. الوغ عندنا لا بروميير لو فيزي هي انفورمي، لا دوزيام فيزي commémorer, troisième visée rendre hommage, quatrième visée dénoncer, cinquième visée témoigner ou la authentifier ou la prouver la véracité du fait, sixième visée rétablir une vérité, septième visée analyser expliquer un fait historique. هادو هما لي فيزي اللي يطيحوا بالبزاف في الباك، وهذا الدرس مهم جدا خاطر في التكست هيستوريك قريب دايما في لي سوجي يحطوا لي كيسيون الاسئله على لا فيزي كومونيكاتيف. بيسك انا نحكيو على الاسئله كيفاش راح يطيح السوجي، ولا كيفاش راح يطيح السؤال في السوجي تاع الباك. لا كيسيون كيفاش تطيح؟ الوغ عندكم دو كيسيون يقدروا يطيحوا. السؤال الاولاني، لا بروميير كيسيون، سي دي بروبوزيسيون، يعطوكم اقتراحات. يقول لك هكذا، يقول لك dans ce texte l'auteur vise, veut, a pour objectif, a pour intention, a pour but. هادو سي دي سينونيم. معناتها في هذا النص المؤلف ولا الكاتب يهدف إلى، يريد، له هدف، لديه نية، لديه هدف، إلى آخره. ويعطيك لي بروبوزيسيون المقترحات 3 4 ماكسيموم، ويقول لك informer les lecteurs, rétablir la vérité sur, commémorer un événement, rendre hommage au singulier au pluriel. ويقول لك شوازي لا بون ريبونس. ما راحش يقول لك سولين نيكوش باسكو راح تجاوب على الورقه، يقول لك شوازي لا بون ريبونس، انت تكتب لا بون ريبونس. حذاري طاح ديجا في الباك كاين ان بتي بياج، يقول لك شوازي دو ريبونس. كون نتوما تكونوا مزروبين ما تكونوش بالك مركزين، تنسى بلي قال لك شوازي دو بون ريبونس. داكوغ، خاطر انت موالف تجاوب تخير اون سول ريبونس، هو يقول لك دو ريبونس. وصلت ديجا في الباك، طاح ديجا في الباك، ما شفتش على العام بالك تاع العام اللي فات ولا، يعني انت طاحت في الباك. هاد لو بياج هذا، وكاين بزاف اللي نساوها داروا اون سول بون ريبونس، معناتها خيرو مقترح واحد برك. كيسيون نيميرو 2 راح تكون ديريكت، وما راهيش تبوزا بزاف هاد لا كيسيون، بوكو بلوس المقترحات. يقول لك كالي لا فيزي ولا لوبجيكتيف ولا لو بوت ولا لانتونسيون. هادو كاع سي دي سينونيم دو سو تكست ولا دو لوتور. لا ريبونس راح تكون معناتها لهنا لا كيسيون هادي يقول لك ما هو الهدف ولا النية لهذا النص ولا لهذا المؤلف. ولا ريبونس راح تكون بسيطة هكذا، تجاوب تقول لا فيزي دو تكست ولا دو لوتور، وتكتب لا فيزي ديالك: rétablir la vérité, commémorer un événement, rendre hommage, etc. الوغ بدون اطاله نبداو باول فيزي. اول فيزي هي سي لا فيزي انفورماتيف، ولا نقول انفورمي معناتها يخبر. كيفاش نعرفوا بلي الكاتب راهو حايب يلحق لنا هاد لا فيزي؟ دونك كيكون l'auteur quand l'auteur est objectif. On dit souvent que la visée est informative. عندما يكون الكاتب موضوعي نقول ان الهدف هو الاخبار. هنا الكاتب ما تدخلش في النص ديالو، راهو موضوعي 100%. alors l'auteur s'efface au détriment des actions, des dates et parfois des personnages. معناتها بالعربيه بالدارجه الكاتب لهنايا ولا المؤلف يختفي، يتمحى على حساب الاحداث والتواريخ واحيانا الشخصيات. معناتها يمد اهميه
للأحداث والتواريخ والشخصيات بلا ما يتدخل. نعطي لكم مثال، وهذا المثال شفاو عليه خاطر راح نعاودو نديروه في لوبجيكتيفيتي وسوبجيكتيفيتي. لوبجيكتيفيتي هي الموضوعية ولا سوبجيكتيفيتي هي الذاتية. شوفوا معايا، l'Algérie gagne la Coupe d'Afrique en 2019. الجزائر ربحت كوب دافريك في 2019. هنايا الكاتب لهنا ولا لوتور عطانا معلومة، عطانا حدث بالتاريخ تاعو. شكون؟ الجزائر وصرالها ربحت كوا لا كوب دافريك وقتاش؟ 2019. عطانا حدث بلا دات، بالدات ديالو بلا ما يتدخل. هكذا في هذه الجملة لم يتدخل الكاتب. نشوفوا الجملة الثانية، لا دوزيام فراز. l'Algérie gagne لا ميم فراز زدنا لها افيك بريو. افيك بريو معناتها ببراعة. لا كوب دافريك en 2019. هنا الكاتب ما تدخلش، بتطلع دير هنا افيك بريو ببراعة. في هذه الجملة المؤلف ولا الكاتب يشير إلى حضوره باستخدام مصطلح تحسيني. وش معناتها مصطلح تحسيني؟ معناتها ان تيرم ميليوراتيف، كلمة إيجابية. افيك بريو معناتها ببراعة. ببراعة هذه كلمة إيجابية. وكي نديرو الدرس تاع لا سوبجيكتيفيتي ولوبجيكتيفيتي بوكو بلوس لا سوبجيكتيفيتي، تشوفوا بلي الكلمات الإيجابية راهم داخلين في لا سوبجيكتيفيتي. دونك شوفوا مليح على هاد ليكزومبل. دونك هذه هي لا فيزي انفورماتيف الإخبارية. نروحو لا دوزيام فيزي هي كوميموري، كوميموراتيف، إحياء ذكرى. الوغ وشنو هما لي زانديس دو لا كوميموراسيون، المؤشرات اللي خلينا نعرفو بليك التكست هذا راهو يحيي في ذكرى. عندنا لي دات، تواريخ دو بوبليكاسيون. واش معناتها؟ لو تيتر و لا سورس يكونوا متابعين متلاحمين في بعض الأحيان، ماشي دايما. باغ اكزومبل لو 1 نوفمبر راح تلقاها 1 نوفمبر 1954 راح تلقاها في العنوان، اللي تحتها في لا سورس. اذا كان باغ اكزومبل في جورنال، النص هذا كان في جورنال، راح نتلقاو في لا سورس لا دات سوا تاع 1 نوفمبر ولا تاع نهار من قبل ولا تاع نهار ولا يومين من بعد. نتا باغ اكزومبل كي تفيتي لانيفرسير تاعك، تفيتيه لو جور مام، تفيتيهش على شهر ولا على شهرين ولا على 3 شهور. دونك راح تفيتيه لو جور مام، ولا بالك باباك هذاك النهار ما يكونش تماتيك، يكونش في الدار بلوتو، الوغ تفيتيها غدوه من داك. داكور. وإلا كان عندكم لا فامي في الدار وخاوتك وولادهم ايتترا في الدار، تقدر تفيتيها نهار من قبل. سا بو باسي. داكور. الوغ كيفاش نعرف تانيت بليك رانا نحيو في ذكرى، كوني اون تران دو كوميموري؟ نلقاو لو شون ليكسيكال دو لا كوميموراسيون، نلقاو الحقل اللغوي تاع لا كوميموراسيون، تاع كوميموري. باغ اكزومبل تلقاو الكلمات هادو انيفرسير عيد ميلاد، تلقاو سيليبراسيون احتفال، تلقاو ميموار الذاكرة، تلقاو غلوار المجد، تلقاو سوفونير ذكريات، تلقاو رابيل تذكير، تلقاو غوميموري تذكير كيف تلقاو ميموريال نصب تذكاري اتسيتيرا. هنايا نفيقو بلي رانا نحيو في ذكرى. دونك نتوما ادخل لجوجل ولا ديكسيونير ولا ابليكاسيون، اكتب شون ليكسيكال دو لا كوميموراسيون، يخرجوا لك هاد الكلمات، ترجمهم وسي تبعهم، وكي يطيحوا في التكست كي تكون دير في السوجي سي يعاودوا لي لهم باش الا طحت فيهم تكونفيرمي بلي رانا نديرو في كوميموراسيون. نروحو لا troisième فيزي، نسينا احتفال فيتي. نروحو لا troisième فيزي اللي هي rendre hommage، تكريم، rendre hommage. وشنو هما لي زانديس ولا المؤشرات؟ الوغ لو فوكابولير il doit être amélioratif. كي نكرمو انسان راح نستعملو كلمات ولا مفردات ايجابيه. دونك يجب ان تكون المفردات ايجابيه. الا كان بزاف مفردات ايجابيه ولا un vocabulaire amélioratif، نفهم بليك هنا on est en train de rendre hommage. alors on peut rendre hommage، نقدروا يمكننا ان نشيد واش on peut rendre à qui on peut rendre hommage؟ à une personnalité historique. نقدروا نكرموا شخصيه تاريخيه.
نقدروا نكرموا لو بوبل الشعب لو كوراج تاع لو بوبل بطولة الشعب. on peut rendre hommage aux combattants مقاتلي المقاومة. نقدروا on peut rendre hommage aux femmes للنساء. donc نقدروا نكرموا plusieurs personnes plusieurs par exemple مجاهد توفى ولا حي نقدروا نكرموه بنص تاريخي ولا الكاتب يكرموه في النص التاريخي تاعو. نشوفوا اون اوتر فيزي تانيت اللي هي دينونسي يستنكر. الوغ وشنو هما المؤشرات تاع هاد la visée. Alors, le vocabulaire il doit être péjoratif ou dépréciatif معناتها négatif. الكلمات اللي نستعملوهم راح يكونوا المفردات هذوك راح يكونوا مهينة ولا سلبية. on peut dénoncer نقدروا نستنكروا les crimes الجرائم le colonialisme استعمار la violence العنف la torture التعذيب la guerre الحرب. donc هاد لي كريم الكولونياليزم العنف التعذيب الحرب كي نستنكروهم ما نستنكروهمش بكلمات ايجابيه سي لوجيك ولا لا نستنكروهم بكلمات سلبيه. داكوغ نجرموهم هكذا ليكيب. عندنا لا ريبريسيون القمع تانيت on peut le dénoncer. الكاتب il va le dénoncer في النص تاعو. دونك يكونوا هاد لي سوجي كيكونوا نحكيو ديجا على هاد لي سوجي نستعملوا الفاظ سلبيه ولا مهينه وهنايا تكون لا فيزي dénoncer. نروحوا une autre visée témoigner authentifier ou prouver la véracité du fait. معناتها يشهد لنا او يجلب لنا شهاده الكاتب هذا يشهد لنا هو بحد ذاته ولا يجيب لنا هو شهاده ولا يتحقق من صحه الحقيقه او اثباتها. هذه هي لا فيزي تاع واش معناتها اوثنتيفي او بروفي لا فيراسيتي دو في. وشنو هما المؤشرات لي زانديس؟ الوغ عندكم اول حاجه لي برونون moi je me nous mon ma مي هادو نسميهم الضمائر انا نحن لي تاعي اتسيتيرا. هادو ضمائر يخلونا يعطونا مؤشر انا نديس بليك راهو هنايا تيموانياج الكاتب راهو يعبر على شهاده ديالو. ولا يكونوا لي غيومي اذا كانوا في النص تانيت هنايا الكاتب يحب يبين لنا ولا يتحقق من صحة الحقيقة ويريد إثباتها. داكوغ كيجيب لنا شهادة quand il rapporte un témoignage. نروحو تانيت une autre visée rétablir une vérité استعادة الحقيقة. alors شنو هما المؤشرات les indices؟ le vocabulaire de la vérité et du mensonge راح نلقاو مفردات الأكاذيب والحقيقة في النص هذا quand on veut rétablir une vérité. alors par exemple تلقاو des phrases ولا كلمات on a caché la vérité خبينا la vérité dissimulé خبينا mensonge كذب leur خدعة tromperie خدعة véritable raison ولا les véritables causes il s'agit d'un prétexte simulation cela ne justifie pas faux fausseté rectifier la vérité remettre les pendules à l'heure justesse justice. هاد الكلمات وكاين بزاف كيف روحوا لجوجل حوسوا على الفوكابولير تاع الفيريتي وعلى المونسونج راح تلقاوهم وترجموهم بالعربيه باش ما تنساوهم. دونك كي تلقاو هاد الكلمات ولا هاد لي زيكسبرسيون معناتها هنايا الكاتب راهو يريد استعاده الحقيقه معناتها il veut rétablir une vérité. اخر normalement visé analyser et expliquer un fait historique.
معناتها تحليل وشرح ولا توضيح حقيقة تاريخية. شنو هما المؤشرات تاع لا فيزي؟ لي كوز اي لي كونسيكونس. كي يكون الكاتب في النص يعطينا الأسباب والعواقب، هنا راهي لا فيزي explicative ou là il fait une analyse. Donc lorsque l'auteur va au-delà de son écrit historique واش معناتها كي الكاتب يتجاوز الكتابة التاريخية، معناتها ما يعطينيش المعلومة برك، واش يدير؟ يعطيني الأسباب والعواقب، يعطيني لي كوز ولي كونسيكونس. معناتها هنايا راهو تخلى على السرد تاع الحدث التاريخي. هنا راهو ياناليزي، هنا راهو يحلل في الحدث التاريخي هذاك. دونك دون سو كالا هنا لا فيزي تكون analyser, expliquer un fait historique. Donc, quand il parle des conditions de vie, des difficultés, de la situation politique, de la misère d'un peuple, des prisonniers, etc., et ce que cela engendre comme conséquence, et ce qui les a provoqués, quand il dit pourquoi tel événement s'est déroulé telle date, par exemple, pourquoi le peuple algérien s'est soulevé en février 2019. Donc هنايا الكاتب راهو يطرح مجموعة بلوتو طرح هنايا سؤال واش راهو يدير لهنايا. Dans ce cas-là, on dit que la visée explicative ou que l'auteur analyse un fait historique. نشرح بالعربية باش تفهموا. كي يتحدث الكاتب عن الظروف المعيشية، الصعوبات، الوضع السياسي، البؤس تاع اللي راهو عايشو الشعب، السجناء اللي راهم في الحبس، وما الذي يسببه ونتيجة لذلك. وعندما يقول لماذا حدث مثل هذا الحدث في هذا الظرف وفي هذا التاريخ. على سبيل المثال كما قلت لكم، لماذا خرج الشعب الجزائري في فيفري 2019. هنايا الكاتب يحوس يفهم، يحوس يعطينا الأسباب، يحوس يعطينا النتائج. دونك دون سو كالا لا فيزي راح تكون اكسبليكاتيف. دونك في هذه الحالة نقول أن الهدف هو توضيحي، اكسبليكاتيف، il explique, il analyse un fait historique. Donc j'espère que فهمتوني في هاد لا فيزي. دونك هنايا نقول أن المؤلف يحلل حقيقة تاريخية، il analyse un fait historique. ورانا كملنا مع لي فيزي بلوتو لي فيزي communicatif تاع لو تكست. دونك شفنا analyser expliquer un fait historique، شفنا تانيت rétablir une vérité، témoigner، dénoncer، rendre hommage، commémorer، informer، وهذا ما كان. alors 7 visées communicatives اللي يطيحوا بالبزاف في الباك، وتقدروا تتحققوا من واش راني نقول في لي سوجي تاع الباك. دونك انتظرونا اليوم ولا غدوه ان شاء الله راح نزيد لكم اون اوتر لوسون، درس واحد اخر، بروشين لوسون اللي رايحه تحكي اللي رايحه تحكي على لوبجيكتيفيتي اي لا سوبجيكتيفيتي دو لوتور، موضوعيه وذاتية المؤلف. مانيش راح نخدمها على ليكرون تاع اللابتوب، راح نخدمها على السبورة. دونك الدرس هذا راح يكون على السبورة، سوبور تابلو. دونك فوالا، يعطيكم الصحة، ما تنساوش تابونيو، ديروا جيم، بارطاجيو، تخلوا الفائدة تعم، ودعيو لنا، واللي عنده سؤال يطرحه في لي كومونتير، نسيي نجاوبو في أقرب وقت ممكن. هكذا ليكيب نقول لكم بون ريفيزيون و à très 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 vite. السلام عليكم.